صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ عام دراسي جديد وسعيد علينا جميعا. دلوقتي طلبة سنة أولى كلنا بنسأل ايه الجدول الجديد ده وازاي هنفهمه وهنعمل فيه ايه وكل الكلام ده. احنا برضو لما دخلنا في سنة أولى ما كناش عارفين حاجة وما كناش عارفين الجدول ده ايه. مشكورين طبعا أساتذة الجامعة فهمونا كل الكلام ده، وبعض البنات من الدفعات اللي كانت أكبر مننا برضو مشكورين. دلوقتي انا هفهمكم الجدول ده ازاي. مبدئيا التسجيل مش بيفتح غير بعد ما حضرتك بتخشي الجامعة، اول اسبوع دراسة تقريبا على الاقل، او ممكن في اول يوم. تمام، على حسب السيستم ما بيفتح من الجامعة نفسها مش من الكلية عندنا. لان برضو حرام مشاكل السيستم والحاجات دي كلها بتكون من الجامعة نفسها، يعني على مستوى الجامعات مش عندنا احنا، ده بيكون ضغط من الجامعة نفسها. لو ما بيكون في حاجة الدكاترة بيقدروا يعملوها والله مش بيتأخروا عن أي حد، دي حقيقة بجد. دلوقتي ندخل في الموضوع على طول. دلوقتي ده الجدول بتاع سنة أولى. تمام، الجدول ده عبارة عن إيه؟ عندك هنا أدي واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، وهكذا لحد تمانية. يعني تمن جروبات، سنة أولى تمن جروبات. تمام، مكتوب تحت كل جروب من أول واحد لحد تمانية مكتوب تحت واحد، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة. الجروب فيه أربع سكاشن. تمام، سكشن واحد، اتنين، تلاتة، أربعة. تمام، حضرتك دلوقتي هتروحي أول يوم زي الشاطرة كده. ليكي صحاب تعرفيهم من ثانوي، ليكي صحاب جوه بتاع مش عارفة ايه. حضرتك هتتفقي معاهم، هتشوفي انت ايه دنيتك، لو بتشتغلي عندك مشكلة مثلا في المواعيد، عندك حاجة بتاع. تمام، كل جدول نازل حضرتك بتختاريه حسب المناسب ليكي. يعني مثلا عندك هنا ده جروب واحد. تمام، حضرتك لما هتسجلي راعي كويس قوي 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 ان انت تسجلي نفس الجروب ونفس السكشن عشان ما يحصلش مشكلة. ولو ما حالفكيش الحظ ان انت تقدري تسجلي في نفس السكشن، ممكن تسجلي في خلال سكشن من الاربع سكاشن بتوع نفس الجروب، عشان ما تطلعيش بره الجروب وتضطري ان انت تحضري ممكن مادتين مع بعض في نفس الميعاد، وده هيعمل لك مشاكل وممكن تلبسي في مادة من الاتنين. فتفاديا لكل ده حاولي على قد ما تقدري ان انت تسجلي في نفس السكشن ونفس الجروب. ما عرفتيش تسجلي في نفس السكشن، ممكن في الاربع سكاشن بس برضو يكون نفس الجروب عشان يكون نفس الميعاد. تمام كده. عندك مجموعة واحد، عندك يوم السبت، عندك الاولى والتانية عندك لياقة بدنية. تمام طبعا هنزل لكم جدول المحاضرات، ده برضو نازل على صفحة الكلية، وهتلاقوه على جروبات الواتساب بتاعت الدفعات. تمام كده، بيكون موجود فيه وقت المحاضرة من كام لكام، بتخلص من كام لكام. هي المحاضرة عادة بتاخد تقريبا ساعتين الا ربع، حاجة زي كده على ما أتذكر يعني. تمام، لياقة بدنية دي محاضرة عملي بتاخد الأولى والتانية. تمام، عندك آه، التالتة والرابعة عندك مبارزة، عندك الخامسة والستة عندك طرق تدريس. دي مادة نظري واتنين عملي. تمام، وبعدين عندك السبعة والثامنة ده بريك، وبعدين عندك الأسرة والاستدامة، وبعدين عندك القضايا المجتمعية، ده يوم السبت. تمام، هنيجي على يوم الحد، عندك بقى برضو مسابقات الميدان والمضمار اللي هي ألعاب القوة. عندك التالتة والرابعة عندك مدخل علم الإدارة اللي هي مادة نظري، وهكذا. تمام، عندك السبت الحد الاتنين عندك جروب واحد، اتنين، تلاتة، تختاري المناسب ليكي. جروب أربعة مثلا مش شرط يبقى نفس ميعادك نفس ميعاد زميلتك، يعني مثلا انت سجلتي جروب واحد، زميلتك سجلت جروب أربعة، انت حضرتك هتصحي من الصبح بدري الساعة ستة سبعة حسب بقى قربك من الكلية وحسب مواصلاتك. تمام، بحيث ان انت بالكتير قوي الساعة 8 8 وربع بالكتير تكوني موجودة في الكلية. حاولوا على قد ما تقدروا ما تتأخروش، ما تخشوش المحاضرة متأخرين. المحاضرة بتبدأ 8 ونص جاست. تمام، سواء كانت عملي لازم تكونوا في الملعب قبل 8 ونص، سواء كانت في المدرج لازم تكونوا في المدرج قبل 8 ونص. يعني ما تدخلوش بعد الدكاترة عشان دي حاجة غير لائقة بالمرة. عندك هنا
يوم السبت زي ما قلنا نرجع تاني، عندك جروب واحد الاربع سكاشن. يوم السبت عندهم تقريبا مواد كتير جدا، حوالي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، عندهم تقريبا 5 مواد. هنيجي هنا مثلا لو بصينا على جروب أربعة، جروب أربعة ما عندوش غير مبارزة بس، مثلا اللي هي السبعة والثامنة. السبعة والثامنة دي أعتقد هتبقى ما بين من الساعة 12 مثلا، من 12 ونص لحد الساعة 2 حاجة زي كده على ما أعتقد يعني. ما عندهمش غير المادة دي وهيروحوا. يوم الحد مثلا جروب واحد عنده مادة اتنين تلاتة أربعة، جروب أربعة عنده مادتين. فأنتي شوفي أنتي عايزة تقسمي آم، الأيام بتاعتك ازاي، المواد بتاعتك ازاي، ايه اللي هيناسب معاكي او ايه اللي مش هيناسب معاكي. مثلا واحدة ظروفها عايزة تيجي يوم السبت، واحدة تانية مش عايزة تيجي يوم السبت، واحدة تانية عايزة تيجي سوري مش يوم السبت، يعني واحدة عايزة تيجي يوم السبت تخلص كل المواد اللي عندها مثلا وتريح. يعني مثلا هتلاقوا هنا جروب واحد ده عنده سبت وحد واتنين، تمام. عنده التلات في مادة واحدة، الأربع أجازة. هتلاقوا مثلا جروب أربعة ده عنده إيه، عنده السبت والحد والاتنين التلات الأربع الخميس، ده ما عندوش أجازة لأن هو المواد بتاعته متقسمة. تمام. انتي دلوقتي هتشوفي المواد بتاعتك ايه نظامها، هتعملي فيها ايه، كل الكلام ده هتشوفي ايه الجدول الانسب ليكي وهتقدري ان انتي تسجلي فيه. بس كده الموضوع سهل جدا وبسيط. طيب دلوقتي حضرتك حضرتي اول اسبوع ده في حال ان التسجيل يعني ما فتحش والكلام ده. دلوقتي حضرتك خلاص انتي شفتي الجدول وعرفتي انتي عايزه تحضري في جروب كام وكل الكلام ده. طبعا في غياب وحضور بيتاخد من الدكاتره، تمام، بليدر بقى الجروب اللي انتوا هتوافقوا عليها وكل الكلام ده بينك وبين زمايلك. تمام كده. بت بتحضري مثلا مع جروب واحد، ما تجيش اول اسبوع تحضري مع جروب واحد وخدتي الغياب والحضور مع جروب واحد وتيجي الاسبوع التاني لا اصلا انا عملت صحاب في جروب خمسة فانا عايزه احضر في جروب خمسة. طب تمام، روحي احضري في جروب خمسة وسجلي في جروب خمسة، خلاص انت حضرتي من غير التسجيل ما يتفتح وتمام، هتروحي تحضري في جروب تاني. حضرتك غيابك اللي اتاخد طول الاسبوع اللي فات مع الدكاتره، حضرتك هتضطري ان انت ترجعي تاني للدكاتره عشان تنقلي غيابك من جروب واحد لجروب خمسة. ما هو مش معنى ان السيستم ما فتحش ان حضرتك كده لا خدتي لا غياب ولا حضور، لا حضرتك اتخذتي غياب وحضور وكل الدنيا حلوه. فحاولي على قد ما تقدري، حضرتك شايفه الجدول دلوقتي، تشوفي ايه الانسب ليكي عشان تسجلي فيه. انما ما تجيش في يوم تحضري السبت مثلا مع جروب واحد وتيجي لحد تحضري مع جروب 10، سوري مع جروب 8 مثلا ولا مع جروب 5 ولا 6. تمام، لا حضرتك من دلوقتي كده هتختاري الجروب عندك 4 سكاشن، حاولي تحضري في الاربع سكاشن بتوع جروبك ايا كان. تمام، يعني ما تجيش تحضري لي في جروب واحد تروحي تحضري مثلا جروب واحد سيكشن واحد مثلا في مادة، جروب واحد سيكشن اتنين في مادة، جروب واحد سيكشن اربعة في مادة، وتيجي هوبا تقومي حاضرة في جروب في جروب اتنين سيكشن خمسة. لا مش هينفع. هات الجروب واحد 4 سكاشن، احضري في السيكشن اللي يناسبك، مفيش مشكلة، مفيش مشكلة. لكن ما تحضريش في جروب تاني مختلف عن جروبك لان ده هيعمل لك مشاكل انت، وبنرجع بعد كده نعمل مشاكل ونقول الارشاد فين والسيستم فين والدنيا فين. دلوقتي في حاجة كمان. دلوقتي التسجيل الالكتروني فتح لطلبة سنة اولى ان هم يرفعوا المواد بتاعتهم على لينك الجامعة. اللينك بتاع الجامعة بيكون ليه مواعيد بيتفتح فيها، بيكون مكتوب. والباسورد هو ايه، الباسورد بيكون الرقم القومي بتاع حضرتك في الخانتين اللي موجودين قدامك. يعني انت مش بتحطي اي ارقام عشوائيه، انت بتحطي الباسورد بتاعك في الخانات بتاعه اللينك اللي بيفتح معاكي في الخانتين. هو الباسورد بتاعك مش بتحطي الباسورد بتاعك هو الرقم القومي، مش بتحطي اي حاجه تانية ولا بتخترعي باسورد ولا كل الكلام ده. تمام، اول ما يفتح اللينك بترفعي عليه المستندات عادي جدا، بيكون ليه ميعاد. لو ما فتحش من هنا لبكره الجامعه بتنزل لينك تاني على صفحه الكليه وبتقول ايه اللي هيحصل او ايه اللي هيتم. تمام، من هنا لحد ما كل الدنيا دي تتظبط لحد دخول الدراسه، حضرتك هتبصي على الجدول هتشوفي ايه الانسب ليكي وهتحضري فيه. بس كده. يعني مش شرط ان كل البنات هتروح يوم السبت،
الا لو الكليه طلبت ان هي هتعمل مثلا يوم ترحيب لدفعه سنه اولى، يبقى كلكم لازم هتروحوا يوم السبت. غير كده حضرتك بتختاري اليوم اللي حضرتك حابه تروحي فيه. يعني مثلا حد اختار جروب 4 يوم السبت، يبقى مش هيحضر غير مبارزه بس، ودي هيكون توقيتها الساعه تقريبا ما بين 12 او 11 حاجه في التوقيت ده تقريبا. آه، هتلاقوا برضو المواعيد نازلة على صفحة الجامعة بتاعة مواعيد المحاضرات. عندك ايه تاني؟ عندك آه، بس كده انتي بتشوفي انتي حابة تحضري فين. يعني عندك هنا جروب 4، عندك هنا 4 5. جروب 5 عندك ما عندهمش برضو تقريبا يوم اجازة غير جروب 5 عندهم الاجازة، مثلا عندهم الاجازة سبت وحد، دول مش بيحضروا لا يوم السبت ولا يوم الحد، بيبدأوا دراسة من اول يوم الاثنين لحد يوم الخميس. تمام. يعني حضرتك لو حابة مثلا تختاري جروب 5 6 7 8 كل الكلام ده، يبقى لا هتيجي لا سبت ولا حد. زي ما انتوا شايفين كده، ده كده ده فاضي. بصوا فاضي. عندك من اول يوم الاثنين لجروب 6، من اول يوم الاثنين عندك علم نفس، مدخل علم النفس الرياضي. تمام. فحضرتك شوفي حابة تختاري انهي جروب عشان تحضري فيه، وبناء عليه حضرتك هتيجي تحضري في الكلية وتنتظمي، وده اللي هيكون معاكي طول السنة الدراسية بتاعتك. وبالتوفيق للجميع. أي سؤال أو أي استفسار تقدروا تبعتوا على الجروب. في انتظار استفساراتكم. لو في أي حاجة أنا هقدر أرد عليها، يعني من خلال سنواتي في الكلية، هفيدكم إن شاء الله هرد عليها. أي حاجة تانية أنا يعني خارجة عني مش هعرف أرد عليها بصراحة. كل ده حاجات أنا مريت بيها زيكم كطالبة. إن شاء الله أكون أفدتكم. لو في أي حاجة تقدروا تبعتوا على الجروب أو تكتبوا في الكومنتات تحت الفيديو. شكرا لكم جدا، وإن شاء الله تكون سنة دراسية خفيفة.